الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذريته من بعده إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أيها المشاهد الكريم، ما زلنا نغترف من هدي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم في خلق المعاملة، وفي هذه الحلقة نتحدث بحوله وقوته عن هديه صلى الله عليه وسلم في معاملة أهل الكتاب من اليهود والنصارى. فرسول الله صلى الله عليه وسلم هو رسول الإنسانية، بل هو صلى الله عليه وسلم رسول الإنس والجان. قال ربنا جل في علاه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ولقد أدرك النبي صلى الله عليه وآله وسلم ضرورة التعايش المجتمعي بين أفراد المجتمع، ومن ثم كان هذا التعايش على مبدأ المساواة والحرية والأخلاق، وكل هذا في إطار قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. ولقد تجلت مظاهر تعامله صلى الله عليه وآله وسلم مع أهل الكتاب في كثير من المواقف، منها مثلا حرية اختيار الدين. فلقد عاش اليهود والنصارى في كنف المسلمين في المدينة المنورة، وبعد رسول الله صلى الله عليه وسلم في سائر الأقطار، وما قتل يهوديا ولا نصرانيا بسبب ديانته. وإليك هذا المشهد الذي حدث بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقد جاءه أحد الأنصار قد تنصر ابناه، فقال هذا الأنصاري: يا رسول الله، أيدخل بعضي النار وأنا أنظر؟ يعني ابناه تنصر، اعتنق النصرانية، هل يسكت على هذا؟ فأنزل الله تعالى قوله: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. هذه الحادثة بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما عنف أبناءه ولا أكرههم على الخروج من دين النصرانية الذي اعتنقوه. فكان من مظاهر إحسانه صلى الله عليه وسلم لأهل الكتاب حرية اختيار الدين. بالإضافة إلى هذا، عدله صلى الله عليه وآله وسلم مع أهل الكتاب ورفع الظلم عنهم. وقد حدث هذا بحادثة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فروي أن أحد المسلمين سرق درعا من أخيه المسلم ثم خبأها عند يهودي، فرأى صاحب الدرع درعه عند اليهودي، فذهب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم واشتكاه، فاستدعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكاد أن يعاقبه لثبوت الدليل، وهو أن الدرع موجودة عنده في بيته، لولا أن الله سبحانه وتعالى أنزل آيات تتلى في براءة هذا اليهودي وإدانة المسلم، وهي في سورة النساء في قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما، إلى قوله تعالى: ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. وهنا أعلن رسول الله صلى الله عليه وسلم على الملأ براءة اليهودي وإدانة المسلم، لم يمنعه إسلام المسلم ولا يهودية اليهودي لديانته. فهذا من مظاهر عدله صلى الله عليه وسلم ورفع الظلم عن أهل الكتاب. بالإضافة إلى هذا،
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتمنهم على نفسه، بدليل أنه اتخذ منهم خدما، كما ذكرنا ذلك في حلقة سابقة، كما كان صلى الله عليه وسلم يتعامل معهم في البيع والشراء، كما كان صلى الله عليه وسلم يقبل هديتهم ويزورهم في بيوتهم. بالإضافة إلى هذا، فعندما قدم إليه وفد نصارى نجران استقبلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في داخل مسجده، وعندما حانت وقت صلاتهم قاموا يصلون، فكاد الصحابة أن يقعوا بهم وأرادوا أن يمنعوهم، فنهاهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقال: دعوهم. أيها المشاهد الكريم، أرأيت معاملة رسول الله صلى الله عليه وسلم لأهل الكتاب من اليهود والنصارى؟ كيف ترك لهم حرية اختيار الدين بعدما تبين الرشد من الغي؟ كيف كان يعدل بينهم ويرفع الظلم عنهم؟ كيف كان صلى الله عليه وسلم يعاملهم في المجتمع؟ كيف كان يقبل هديتهم؟ كيف كان يترك لهم حرية إقامة الشعائر؟ هذا هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم في معاملته مع أهل الكتاب. وأنت أيها المشاهد الكريم، ماذا تفعل في زماننا هذا مع أهل الكتاب؟ هل تستن بسنة نبيك صلى الله عليه وسلم في معاملتهم، أم تضع شروطا وضوابط للتعامل مع أهل الكتاب في زماننا؟ أسأل الله تعالى عموم النفع والقبول، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مصطفى